بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم شباب، اليوم حبيت افيدكم فد معلومة بسيطة. اذا عندك جلوب اقتصادي مثل هذا او هذا اي نوعية، هذا او الخريطة، فيمكنك تغيير هذه الخريطة بطريقة بسيطة سهلة. طريقته يعني بدل ما تاخذ الذبة وانت مشتري مثلا ب10 أو 7، هاي الخريطة او ركتيفاير محولة يسموها، سعرها بيش بالسوق ب1000 دينار. هسه عندي لأن خرائط 2، جبت واحد من الليدات العطلان، هذا واحد عندي عطلان، بدلت خريطة مالته. هذا حتى شنو اختصر عليكم الوقت. طريقة ذني هاي 2 رئيسيات، تقطع الواير مالته هذا بداخل يشدني بداله. هذا شنو بيه هنا 4 بنات، تصير واضحة شوية يشوفون. هذا 1 2 3 4 ذني. وين تشتهن على السيمات اللي موجودات بالداخل. هنا تلقى 4 همينة، 4 سيمات يطلع لك. هاي 1 2 3 4 سيمات طلعت. فانت حتى لو صار عندك اختلاف يعني بهاي سيمات عادي، هاي مثلا شد هنا هاي هنا نفس الشي، ما يختلف عندك اي شي. فالمهم تربطهن توصلهن يعني ربط مضبوط بحيث يوصلن. فهاي الخريطة بدلتها انا، هاي خريطة العطلانة هاي القديمة. هسه راح نجرب وان شاء الله قطع التصوير. هسه شديته نشغل، اشتغل رجع طبيعي ما بيه اي شي. ساعد اذا البقية من راح اصلحهم. هذا والسلام عليكم. لا تنسون اخواني الاشتراك بالقناة وعمل لايك.